عليك الهنا والضمان، ما نزيد نديرك في بالي. السلام عليكم، معكم ناصر جبار، يعيطوا لي كامل دادي، 27 ans، فنان de la variété ومختص في الرقمنه والماليه. عمر الزاهي، على خاطر عمر الزاهي اسطورة في الموسيقى، وكشخص يعني انسان في كامل الصفات المليحه، والناس كامل تعرفوا بالخير والتواضع، وان شاء الله ربي يرحمه ويسهله. نصيحة اللي نتمنى لو كان قالوها لي كي بديت واللي نقدر نمدها دوكا، c'est que الانسان كي يدير objectif لازم يبداه يكملو. تبدا حاجة سطرها كملها، تعلم كل حاجة متعلقه بها، sacrifier على جالها، ما تلتفتش ل gauche à droite حتى تلحق ليها باذن الله ان شاء الله. الاداء اللي عمري ما ننساه ولا parmi les événements اللي ما نقدرش ننساهم، c'est واحد الخطرة dans un événement في restaurant، c'est Saint-Valentin، كنت نغني واحد الاغنية تاع في اللعبة كي اليوم في منامي نحلم ولا النوم، وكانت هي parmi les invités وال public. ايا من بعد جات غنت معايا وغنينا un duo، c'était très bien passé، un grand plaisir، ونوجه لها تحية. لحظة تاريخية كما قلت لكم، انا نتمنى الفنان اللي تمنيت نغني معاه هو عمر الزاهي، donc تمنيت في اي événement خدمة ولا في اي ليلة خدمها نكون حاضر comme musicien ولا نغني معاه، يعني كان حيكون شرف كبير. بين الفن والمجال الدراسي، يعني انا pour moi في حياتي كان الفن سبيل من السبل اللي خلاتني ننجح ونطور في قرايتي، يعني هما عنصرين متكاملين. الفن تعرفت عليه في الحزن، في الفرح، في القرح، يعني c'était هو une façon بالمفهوم الحقيقي تاعو هو une façon d'expression، كيفاه تعبر يعني. وفي القراية وفي المجال الدراسي ولا في المجال تاع الخدمة، الفن عاوني بدرجة يعني اللي ما نقدرش نخلي يا الفن ولا المجال الدراسي، على كل حال شغل حاجة واحدة في حياتي. يعطيكم الصحة اوكتيزوم على الاستضافة هذه، نتمنى لكم كل خير، بالتوفيق ان شاء الله في la carrière تاعكم. نتمنى الخير كامل la jeunesse algérienne، ان شاء الله ربي ينجحكم، ان شاء الله ربي ينجح الجميع فيما يرضي الله ان شاء الله.